بالحب تلقاك البدور ضيف الأماني والسرور فيك العطاء. ربنا جل وعلا يأمر العبد بعبادة ويكون لها نفع على العبد سواء في دنياه أو في أخرى. الصلاة في طريقة ركوعها وسجودها، في قيامه، في طريقة السجود على 7 أعظم، وفي طريقة الركوع في استواء الظهر، هذه لها بلا شك اتباع لسنة سيدنا رسول الله عليه الصلاة والسلام، وأيضا لها فوائد على العظام وعلى المفاصل والأعصاب وغير ذلك، وهذه ذكرها أيضا بعض الباحثين اليوم وتعجب منها أيضا غير المسلمين، بل ربما أن بعضهم أسلم لما عرف هذه الحقائق. كذلك الصوم، يقول الشيخ رشيد رضا في المنار، يقول أنه ذكر أكثر المختصين بأن صيام شهر في السنة يذهب فضلات الجسم لسنة كاملة. وكذلك اليوم يعني عدد من الأطباء حتى من غير المسلمين يذكرون فضائل الصوم ويقولون ويتكلمون عن الحكمة التي شرع لنا أن نفتتح الفطرة بتمرة رطب، بتمر، بماء، وذلك لأن فيه فوائد فعلا. فنحن نحمد ربنا جل وعلا على أن أمرنا بما فيه صلاح قلوبنا وبما فيه صلاح أجسادنا، ونتقرب إليه سبحانه وتعالى بمثل هذه العبادة. والصوم جنة من المعصية وهو جنة من النار، ومن صام يوم في سبيل الله باعد الله بينه وبين النار مسيرة 70 خريفا. الصوم لي وأنا أجزي به، يدع طعامه وشرابه وشهوته من أجلي، للصائم فرحتان: فرحة عند فطره، وفرحة عند لقاء ربه، ولخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. ربنا مع هذا الأجر العظيم جعل الصوم ينفعنا في أجسادنا، فهنيئا لنا الصيام.